من عندك يا قاسم. ان شاء الله. سبقتك يا حبيبي وانا مي الشوق، كان شبق الطفل سابق له مرجوحة، وكان جيد غريب مفارق امه سنين، ذب روحه عليها وما درى بروحه. شظن بعد هدك يا تعبت عليك وعبرت لخاطرك تمرين وسفوحه، اذا نيتك سليمة اليوم حلها وياك، دخلينا على خدك دمعه مفضوحه، خاطر من نصبا امر بالشفتين واشيل لك شق على الخارطة ملوحه، وترد القاع خضرة، وترد القاع خضرة، ويطلع الرمان وغير جفوف دي ما حد يلوحه. يا وادي الغزل خلينا هيمن بيك، والعبرة على وادي الغزل مفتوحة، أطب المملكة مفروشة بس جمار، وظل انثر نثر ما اكتف بلوحة. لا. تعال الطين ذانك خلنا سمعك زين، سر بيناتنا مو تركض تبوحة، نسهر للصبح نختال انا وياك ونكتب قاطع، نكتب لافته هو الكتر روح. الله، شكرا ابو نورس. انا ما قاري غزل وانت مكلمني شو اقرا غزل؟ لا لا، فتك بذيك المرة أنا. حقيقة شفايفك لو رسم مرسومات شايفهن، ولكن بالاوصاف احتار، من عن بعد بيه اللون حب رمان، ومن عن قرب ورد مكاسراته بنار، انا محتار بيهن جاوبين شلون ما كبرن وياك الله صغار، لو ما صايرات اجمل شفاف يجوز شاب العود هسه صايرات اوتار، ظل اشبار عنهن ترى من الدنيت، بس حسيت بيني وبين موت اشبار، انا ما اريد امر بيهن برمشة عين، مو صاحب طويلة وجايهن خطار، اريد اسكن عليهن كون حد ما اموت، واحلم فوق منهن كون تنحط دار، لو تنطينهن قط ما يرد الليت، شاقت تنسيهن ضامهن تذكار. الله، هاي بعد ما انفضحتي بالحلقة السابقة بعد هي فاتحة وخسرانة. اي حتى لا تبين مفردات. ايضا نطلع من عندك يا حسام. حبك. هاي على خطيبتك كذا. خطيبتي. ايه. حبك مو خبر عاجل مثل ما تقول، حبك خبر بايت خاف ما تدري، طلعت فوق صبيره ونبت عاقول، حبك لا خبر عاجل ولا حصري، جاي تقول احبك شن هالاستعجال، دخلينا نتلوع بالهوى العذري، والله قصرت لو منتظر كم يوم كانت تمر علي وتزورني بقبري وتقول انا احبك، بس خذاك الموت ودموعك علي بكل قهر تجري، كانت تصير قصة وتدخل التاريخ لو صابر شوية النوب يا الخمري. بابا ايش تنتظر ما تحكي، صار سنين صابر لك ولا مليت من صبري، أكابر والشماتة تلوم والعذال والقالوا لي باعك قلت انا اشري، درت بالي على روحي وكل شي لك ضميت، عافيتي وشبابي ودنيتي وعمري ويا الحايط امشي، وقلت كل شي يصير دهر ما خلص من هالدهر دهري، واللي يخلص بقول لك هذا مو مبخوت، هذا من دعت له بليلة القدر. شكرا لك يا حسام.